الاخوان احنا فرتكنا السيم، الماكينة ديال السيم. شوفوا الاخوان اش لقيت فيه، حتى الطروفه ديال كان déjà تكولا ليه شي بيستون، تكولا ليه ال cylindre بال piston ديالو. شو الاخوان لقيت فيه تا طرف ديال البيستون بلاصة ال circlips. شو الا بانت لكم هادشي خلاه الاخوان استقرص لي carter من هنايا. شو ال cycliste اللي بدل لي السيلان، الله يحفظك خويا، الله يكبر بيك، حيت déjà كانت تكولا ليه وما فرتكش ليه الماكينه، خلى لي la chaîne عيانه. شو la chaîne ميته vilebrequin. شوفوا اللورمات ديالو الاخوان، شوف هادي سبابو la chaîne الاخوان. شطروفه المشكلة هو قال لك 20 يوم دابا باش ركب. شوف هاد الشعلة ضربه فيها قداش، يعني تا المعلم اللي ركب لي هادشي الله يهديه وصافي، الله يهديه وصافي. المهم احنا ان شاء الله غادي نديرو ليه vilebrequin ان شاء الله، ناضي نقادو ليه امور ان شاء الله، ولا ليه حشمنا. وتهلاو الاخوان وبارك عواشركم، الله يعاونكم.